السلام عليكم واهلا وسهلا فيكم بقناتي قناة ايناس كروشيه. اليوم رح نتعلم مع بعض كيف رح نعمل فستان بيبي لعمر تقريبا من سنة لسنة ونص، مع بوليرو يعني جاكيت صغير فوق الفستان. طبعا الفستان رح نعمله من دون كمام، يعني رح نعمله حفر تقريبا، لكن رح نبدأه بصدر مربع. اليوم رح نشوف الطريقة كيف رح نعمل الصدر المربع من دون ما ينزل، يعني كتفه ثابت، يعني يعطينا هيك الكتف ثابت هيك، وينزل هيك بحفرة، تمام، بحيث انه يطلع مربع تماما. تمام، لانه نحن بالعادة لما بنعمل الصدر المربع بنفضل انه نحفر الكتف شوي فيه، يعني انه هو بنعمله بطريقة انه الكتف ينزل شوي. تمام، الكتف ينزل هيك شوي ويعطي هيك كم رخي، بنسميه كم رخي. تمام هيك. لكن بما انه هون ما رح نكمل، نحن هون بنعمل هالطريقة لما بدنا نكمل هيك بكم. تمام، اما هون انا ما رح كمل بكم، فانا بدي اياه حفر لانه فوق منه جاكيت. فهلا اليوم رح نشوف شو الطريقة المناسبة اللي رح نتبعها. طبعا مقاسات الجدول عندي، المقاسات الموجودة شايفين، من عمر يوم لعمر 5 6 سنين. انا اخدت سحبت عمر من سنة لسنة ونص، 12 شهر ل 18 شهر. والمقاسات المطلوبة اللي بدي اياها انا مبدئيا محيط الرأس، طول الحفرة، ومحيط الصدر. تمام، هدول اللي انا هلا بدي اياهم. تمام، وطول صدر الفستان ممكن، لانه انا بدي طول الصدر الفستان شوي، بعدين بلش بالتنورة. تمام، فانا رح كمان اخد طول صدر الفستان، طول صدر الفستان لعمر 18 ل 12 12 شهر ل 18 شهر، 21 سنتي. تمام، اخدت هلا انا اخدت مقاساتي من الجدول، سحبتهم، بحط الجدول بقى على جنب، وهلا بشوف شلون بدي اشتغل. طبعا انا عندي محيط الرأس 47، بدي نقص منه 6 سنتي، لانه هذا فستان وقبة، وانا ما رح رد ارجع اشتغل ماله جاكيت لاني اعمل له قبة. تمام، فانا بعمل محيط الرأس ناقص 6 سنتي، بيعطيني 41 سنتي، وهذا الطول يلي انا بدي ابدأ فيه سلسلة الصدر المربع. تمام، فانا طبعا رح ابدأ باللون الابيض، انا رح اعمله لون ابيض ورمادي، وطبعا بدي ابدأ باللون الابيض والتنورة باللون الرمادي، وارجع اعمل بوليرو باللون رمادي. فبداية انا هلا رح اعمل سنسلة بطول قديش بدي اياها، بطول 41 سنتي. تمام، رح اعمل سنسلة بطول 41 سنتي، ونشوف تقسيمة الصدر كيف بدي اعملها. تمام، طبعا هاي السلسلة اللي انا رح اعملها لازم تقبل القسمة على 4. تمام، رح كمل هاي السلسلة بالطول المناسب اللي هو 41 سنتي وارجع لكم. هلا انا هيك خلصت السلسلة المطلوبة، وطلعت عندي 41 سنتي. شايفين، طلعت عندي 41 سنتي. طلعت عندي هاي 80 سلسلة، 80 بهذا الطول، طلعت عندي تساوي 80 سلسلة. تمام، هلا انا رح ازود 4 للزوايا، 1 2 3 4. تمام، صاروا عندي زائد 4 للزوايا، صاروا عندي
84 سلسلة. كيف هال84 سلسلة أنا راح أقسمهم؟ طبعا أنا راح أعمل فتحة صغيرة للظهر من ورا، تمام. فعندي الظهر من هون، الظهر من هون. طبعا أنا حكيت إني أنا بدي أعمله بشكل مربع تماما، مربع تماما، لذلك أنا راح أقسم التمارين. فأنا هلأ راح أقسمه على 4. ليش؟ لأنه أنا هذا الصدر بدي إياه مربع تماما، تمام. فأنا راح أقسمه على 4، يعني كل قسم راح ياخد نفس، يعني راح يطلع مربع فعلا يعني. ف80 الأربع هدول الأربع سلاسل الزيادة هدول للزوايا، تمام. وأنا ال80 هي اللي بدي أقسمها على 4، ف80 تقسيم 4 فبيطلع 20. فأنا راح أحط 20 هون، و20 هون للظهر، و20 هون، وهون طبعا بدي أحط 10 هون و10 هون، تمام، مشان يصيروا كمان 20. فهون لأنه هون فتحة الظهر للفستان، تمام. فأنا راح أقسمهم هي التقسيمة وراح أمشي عليها. فأنا هلأ هيك أنا عاملة هون 84 سلسلة، هلا 84 سلسلة. أنا طبعا أول اشي بدي بلش من الظهر، فأنا بدي أطلع 1 2 3، هي 3، وهي أول وحدة اللي هي 4 هي قاعدة العمود، وبنحسبها أول عمود. نيجي للخامسة بندخل وبنعمل تاني عمود، صار عندي عمودين، وهي 3 عواميد، 4 عواميد، 5 عواميد، 6 عواميد، 7 عواميد، 8 عواميد، 9 عواميد، وهي 10 عواميد، تمام. أنا عملت هلا 10 عواميد ووصلت للزاوية الأولى. شو راح أعمل بهي الزاوية؟ راح أعمل فيها عمودين، سلسلتين، عمودين، تمام. لأنه أنا بدي إياها فعليا زاوية، يعني زاوية قائمة. أنا ما بدي حردة الكم، حردة الكتف عفوا، مثل ما قلنا. أنا بدي إياه مربع دائم، لأنه أنا بدي تطلع لي هي حفرة الكم هيك، بدي إياه بكتف، تمام. هلا رح تشوفوا كيف رح يطلع شكله. هلا بنكمل هيك 20 عمود لنوصل للزاوية الثانية. راح كملهم وارجع لكم، تمام. راح نكمل كل سلسلة فوق عمود لحتى اصل للزاوية الثانية بعد ما اكون عملت 20 عمود، تمام. طبعا اللي بالزاوية ما بحسبها، ما لها علاقة. وهلا هيك بعد ما وصلت ل20 عمود، هلا راح اعمل الزاوية الثانية هون بال21، سلسلة رقم 21. راح اعمل الزاوية الثانية اللي هي عبارة عن عمودين، سلسلتين، عمودين، تمام. هلا هيك خلصت انا من الزاوية الثانية. هلا بدي اعمل الصدر عفوا 20 عمود كمان. فانا كمان راح كمل 20 عمود من بعد الزاوية. راح كملهم وارجع لكم. فوق كل سلسلة عمود، فوق كل سلسلة عمود، هيك لأصل للزاوية الثانية، تمام. راح كمله وارجع لكم. هلا هيك وصلت للزاوية الثالثة يلي هي هون. بدي اعمل فيها كمان نفس الشي صدفة، اللي هي عبارة عن عمودين، سلسلتين، عمودين، تمام.
هلا بدي كمل انا وين؟ هلا 20 عمود كمان لأصل لآخر زاوية اللي هي هذا مسافة الكم. بكمل 20 عمود كمان لأصل لآخر زاوية لنشوف كيف صار شكله. طبعا بكمل هيك لآخر الدرب لأصل لهي الزاوية 20 عمود. بعمل الزاوية اللي هي عبارة عن عمودين سلسلتين عمودين وبكمل 10 عواميد وبكون انا هيك ختمت اول درب من الصدر المربع. راح كمله وارجع لكم مشان ما يطول عليكم الفيديو. وهيك خلصت اول درب من الصدر المربع. شايفين شكله شلون مربع؟ يعني مربع تماما، يعني اضلاعه متساوية وشكله مربع، مو انه مستطيل او شي، لا مربع وزواياه قائمة كمان. تمام. فهلا انا راح اطلع بالدرب الثاني. طبعا هذا الصدر المربع تقريبا شغله سادة، يعني ما في رسمات، هو عواميد سادة، فلذلك نفس المبدأ راح نتبعه بكل درب، اللي هو بنمشي فوق كل عمود عمود. هلا انا طلعت 3 سلسلة وهن عبارة عن ينحسبوا فوق العمود الاولاني. تمام. بنتقل للعمود الثاني وبعمل عمود وفوق كل عمود بعمل عمود هيك لأصل للزاوية. تمام. فوق كل عمود راح اعمل عمود، فوق كل عمود راح اعمل عمود، وهكذا لأصل للزاوية. هلا هيك انا وصلت للزاوية يلي انا عملت فيها صدفة. طبعا عواميد الصدفة بعمل فوق كل عمود عمود، ولما انبصل للسلسلتين بقلب هدول السلسلتين انا راح اعمل صدفة التزويد يلي هي عبارة عن عمودين سلسلتين عمودين، وبكمل كمان نفس المبدأ فوق كل عمود عمود هيك لأصل لكل زاوية وبعمل فيها صدفة. هذا مبدأ الصدر المربع. راح نكمل لوين؟ لنصل للطول المناسب يلي هو شو؟ طول الحفرة. راح نضلنا عم نشتغل لنصل لطول الحفرة يلي هو 13 سنتي. تمام. بنضلنا عم نشتغل بنفس الطريقة لنصل لطول الحفرة يلي هو 13 سنتي. طيب كيف نحنا بنعرف انه طول الحفرة وصلنا له، او شو هو يعني كيف بدنا نقيسها لطول الحفرة؟ شايفين هذا الصدر المربع هيك طول الحفرة عنا بنقيسه من الزاوية. تمام. انا بقيسه من الزاوية، يعني بمسك هيك السناء الميزورة متر المقاس وبقيس هيك بالزاوية. وهلأ هيك بعد ما وصلت للطول المناسب للحفرة يلي هو عبارة عن 13 سنتي. انا طبعا هلأ هيك وصلت تقريبا 12 ونص، فهيك تمام 12 ونص، لانه اذا ساويت اللي بعده راح تصير 13 ونص او تقريبا يعني 13 ونص ل 14، فهيك ما يعني بتصير زيادة. لا هيك تمام. وصلت تقريبا لطول الحفرة، وكمان وصلت تقريبا شايفين لعرض المحيط الصدر، صرت 28 يعني وصلت ل56، وانا محيط الصدر عندي ل56. تمام. فهيك انا وصلت تمام، يعني وصلت الحفرة طول الحفرة مع عرض الصدر مع محيط الصدر تمام، وصلت مزبوط. طيب اذا وصلت لطول الحفرة وما وصلت للمحيط شو اعمل؟ ساعتها نحنا بنزود هون لما بدنا نفصل الكم عن الصدر والظهر، بنزود هون، ما بنوصلهم هيك مباشرة، لا بنزود كم سلسلة مساحة مشان يعطوني للصدر زيادة يلي انا بدي اياها. لكن انا هون حاليا بهذا الصدر انا وصلانة للطول المناسب من الحفرة لطول الصدر. طبعا انا حاليا شو راح اعمل؟ طلعت سلسلتين. طبعا شايفين انه انا هون بعد كم درب سديت الفتحة،
1 2 3 4. بعد 4 دروب انا سديت فتحة الظهر، ما بدي اياها اكبر من هيك، يعني ما بدي اوصلها لهون، لا انا بس بدي اعملها هيك لانه مناسبة مع فتحة الراس. تمام. وانا طبعا رح اعمل درب رمادي اضافي داير الفتحة وداير القبة. تمام. فلذلك هيك تمام، طولها تمام. تمام هيك. طبعا كيف انا فصلتها وانا عم بشتغل هذا الدرب 1 2 3 4، الرابع بدال ما رد اطلع وارجع اشتغل رايح هيك، لا بشكله براس الثلاث سلاسل يلي انا اشتغلتهم ببداية هذا الدرب، وهيك بصير عنا الشغل دائري وبكمل دائري. تمام. طب هلا انا كيف رح افصل الصدر والظهر عن الكمام؟ طلعت انا بسلسلتين بنفس المكان، بعمل عمود وبعمل فوق كل عمود عمود، فوق كل عمود عمود، هيك لأصل لوين؟ لهاي الزاوية. رح اكمل لأصل للزاوية وارجع لكم. هلا هيك وصلت للزاوية، شايفين عملت فوق كل عمود عمود. لو وصلت للزاوية، طبعا انا بهالزاوية شو رح اعمل؟ شبك الخيط مع بعضه. رح ادخل بالزاوية واعمل عمود، شايفين؟ بعمل عمود وبعدين بفصل الكم، بترك كل الكم وبصل للزاوية التانية. وتصل للزاوية التانية كمان بعمل عمود، وانا هيك بكون شو فصلت الكم عن الصدر او الظهر عفوا. بعدين بكمل عادي فوق كل عمود بشتغل عمود، فوق كل عمود بشتغل عمود. هي هيك لأصل لوين؟ لعند الزاوية التانية. رح كمل هيك لأصل للزاوية التانية يلي هي هون وبرجع لكم. وهيك انا وصلت للزاوية التانية. هلا بحط فيها عمود مثل ما عملت بالزاوية هديك، بحط فيها عمود وبترك الكم وبصل للزاوية التانية وبحط فيها كمان عمود. تمام. وبكمل فوق كل عمود عمود هيك لأصل لبداية الدرب واشكل بمنزلقة، شايفين؟ كمل هيك لأصل لبداية الدرب، كمل عواميد هيك لأصل لنهاية الدرب. رح كمله وارجع لكم مشان ندخل هلا اللون الرمادي بالشغل، لانه انا رح اعمل الخصر الرمادي ورح كمل التنورة باللون الرمادي. فهلا رح كمل هذا الدرب وارجع لكم. وهلا هيك بعد ما خلصت ختمت الدرب، شايفين شلون فصلت الصدر عن الظهر، عفوا الكمام عن الصدر والظهر. وهلا رح بلش باللون الرمادي. طبعا انا قطعت خيط الابيض وبلشت باللون الرمادي، لانه من هلا ورايح رح كمل رمادي، يعني رح اعمل دربين خصر. تمام. وبعدين بلش بالتنورة. فهلا هذا الدرب هو عبارة عن شو؟ انا رح اعمل غرز حشو. تمام. هلا انا طلعت بسلسلة وبنفس المكان بعمل غرزة حشو. تمام. وهلا بكل عمود انا بعمل غرزة حشو، يعني لا بزود ولا بنقص، وباخد الخيطين معي، الخيط الابيض نهاية الابيض وبداية الرمادي معي بالتنظيف منشان ما اتعذب بعدين بتنظيف القطعة. شايفين؟ رح اسحبهم معي وبعمل بكل درب، بعمل كل عمود فوق غرزة حشو، كل عمود فوق غرزة حشو، هيك لأصل لنهاية الدرب، لا بزود ولا بنقص. كل عمود رح اعمل غرزة حشو. رح كمل هذا الدرب وارجع لكم.
هلا بعد ما خلصت درب غرز الحشو راح اعمل دربين عواميد. يعني كيف؟ يعني فوق كل غرزة حشو راح اعمل غرزة عمود، فوق كل غرزة حشو راح اعمل غرزة عمود، وهكذا هيك لنهاية الدرب. طبعا هي راح كرر هذا الدرب العواميد السادة، هذا الدرب والدرب اللي بعده بكون انا وصلت لوين؟ لغرزة للتنورة. تمام. حابة انتي تعمليه اكتر من هيك الخصر على راحتك، مالك حابة كمان تعمليه خصر عالي كمان، ما تحب ما بدك فترة الخصر، مساحة هالخصر حابة تعمليه مباشرة التنورة من الخصر العالي هون، خلاص فصلت تخلصي هون بتعملي درب واحد فقط وبتكملي. تمام. فانا راح اعمل هلا دربين عمود، دربين عواميد سادة بدون لا زيادة ولا نقصان من اللون الرمادي، وراح ارجع لكم راح كملهم هالدربين وارجع لكم. هلا هيك بعد ما خلصت انا صدر الفستان، هلا المفروض انا يكون عندي صدر الفستان 21 سنتي. هلا هيك بعد ما خلصت صدر الفستان وصلت للطول اللي بدي اياه. طبعا هو المفروض انا عندي يكون صدر الفستان 21 سنتي. تمام. لكن انا وقفت شغل على 20 سنتي. تمام. لانه انا حابة يكون عالي شوي صدر الفستان، انتي حابة تكملي لانه يكون طوله طبيعي، يعني صدر الفستان يعني الخصر يكون خصر عادي، يعني لا انه مرتفع ولا انه واطي. بتكملي هالسنتي، يعني درب اضافي زيادة، يعني بدال 3 دروب 4 دروب رمادي. طبعا انا بس لخلصت 3 دروب العواميد انا اشتغلت درب حشو، رديت رجعت منشان هلا اكمل بلش بالتنورة. تمام. رسمة التنورة، رسمة التنورة هي عبارة عن صدفة وغرزة في غرزة الصدفة وغرزة في. هلا رح نشوف كيف رح نشتغلها سوا. تمام. انا طلعت بثلاثة سلسلة، سلسلة ونفس المكان بعمل عمود. هلا انا هون بدي اعمل صدفة، عمود، سلسلتين، عمود، نفس المكان. تمام. عمود، سلسلتين، عمودين، سلسلتين، عمودين، لانه ثلاث سلاسل الارتفاع انا عديتهم عمود. بعدين بترك غرزة حشو، بنتقل للي بعدها وبعمل غرزة الفي يلي هي عبارة عن شو؟ عن عمود، سلسلتين، عمود بنفس المكان. تمام. برد بترك غرزة حشو، بنتقل للي بعدها وبعمل غرزة الصدفة يلي هي عبارة عن شو؟ عن عمودين، سلسلتين، عمودين، نفس المكان، نفس غرزة الحشو، عمودين، سلسلتين، عمودين. تمام. برد بترك غرزة حشو، بنتقل للي بعدها وبعمل غرزة الفي اللي هي عبارة عن عمود، سلسلتين، عمود، بترك غرزة وبنتقل للي بعدها وبعمل بالتناوب، يعني مرة في مرة غرزة الصدفة، مرة في مرة غرزة الصدفة، وغرزة حشو وغرزة حشو لا. تمام. انا هيك هي التزويدة بلشتها من بداية التنورة، يعني انا هي التزويد ما رح زود بعد منها، رح ضلني مكملة بنفس طريقة التزويد عفوا يعني بنفس الرسمة لنهاية هي التنورة. يعني انا ما رح ارجع بعدين زود، لا خلاص زودت من بدايتها، حتى لك ملاحظين انه رح تطلع مكلشة شوي من بدايتها. انا اصلا عملتها هيك لانه انا ما عاد بدي زود بعدين. يعني انتي حابة لسه ما يعني ما كفتك الكولشة تبع التنورة، حابة تزيدي الكولشة عليها، رح اشرح لك بعدين كيف رح فينك تزودي بعدين. يعني مثلا لو وصلتي لنص التنورة وحابة تعطيها عرض اكتر شو تعملي. تمام. انا رح كمل هذا الدرب وارجع لكم.
هلا هيك انا خلصت الدرب الاول من التنورة، شايفين ختمت بمنزلقة، خلصت صدفة، بعدين عملت فيه، وهلأ صدفة شايفينها هي اللي بلشت فيها، ختمت بمنزلقة. وهلأ شو بعمل انا؟ شايفين هذا العمود التاني من الصدفة، بعمل كمان منزلقة، بريد برجع هون بهذا المكان بدخل وبعمل منزلقة. تمام. انا وصلت لوين؟ لقلب الصدفة، لاني انا بدي اعمل من قلبها الصدفة الثانية. هلا الرسمة خلص وضحت عندي. يعني انا شو بدي اعمل هلا؟ لا بزود ولا بنقص. فوق الصدفة بعمل صدفة، وفوق حرف الفي بعمل في نفسها، يعني بكمل بنفس الطريقة. فوق الصدفة بعمل صدفة، وفوق حرف الفي بعمل حرف الفي. شايفين؟ فوق الصدفة بعمل صدفة، فوق حرف الفي بعمل في، هيك لأصل للطول اللي أنا بدي إياه. صدفة طبعا هي عبارة عن شو؟ عن صدفة ثنائية، يعني عمودين سلسلتين عمودين. الفي عبارة عن شو؟ عن عمود سلسلتين عمود. تمام. بنتقل صدفة وفي، صدفة وفي، هيك لأصل للطول اللي انا بدي اياه. طب انا حابة اعملها كمان زيادة، يعني بدي كولشة اكتر، شو اعمل؟ طبعا هلا انتي مثلا عملتي 4-5 دروب، وحاسة انك انتي لا حابة تعطيها كولشة اكتر او عرض اكتر، شو بتعملي؟ بغرزة الصدفة بدل ما تعمليها ثنائية بتعمليها ثلاثية. شو يعني ثلاثية؟ يعني 3 عواميد سلسلتين 3 عواميد. تمام. بتزودي بالصدفة، وبتضلي مكملة بنفس الطريقة، يعني بتضلي بتعملي في وصدفة ثلاثية، في صدفة ثلاثية. طبعا انتي اذا حابة تزودي. تمام. انا رح كمل بنفس الطريقة لأصل للطول المناسب، لنشوف كيف رح نعمل نختم التنورة سوا، وشو رح نكمل تتمات الفستان اللي هي القبة والكمام ان شاء الله. رح كمل وارجع لكم. وهلا هيك بعد ما وصلت للطول المناسب للفستان يلي هو عندي انا، هاد من عمر سنة لعمر سنتين، سنة ونص عفوا، تقريبا 45 سنتي الطول الكلي للفستان. لكن انا بدي اعمل فيستو. تمام. فانا هلا وصل عندي لل41، وهلا بدي كمل الفيستو. فهذا الفيستو هلا رح ياخد مساحة، وعن طريقه رح اصل للطول الكامل اللي هو 45 تقريبا، 45 سنتي. تمام. فانا هلا بداية شو رح اعمل؟ لابدأ بالفيستو. هلا رح اعمل فوق كل عمود، فوق كل سنسلة او كل صدفة او كل عمود عمود. تمام. يعني انا هلا كله عواميد سادة. هلا انا مثل ما عملت، هلا هون انا ختمت الدرب بمنزلقة. تمام. ختمت الدرب بمنزلقة بالسلاسل الثلاثة اللي انا طلعت فيهم. فانا رح اطلع منهم، ما رح ارد ارجع ازحف لهون بالمنزلقة، لا، رح اطلع بثلاثة سلسلة، بعدين بالعمود اللي بعده بعمل عمود. هلا صار عندي هدول 3 سلسلة عبارة عن عمود يلي هن هي 3 سلسلة التحتانيات، وهي عمود فوقها عمود. وانا هون كنت عم بعمل سلسلتين، فرح اعمل عمودين فوق السلسلتين. تمام. برد بنتقل للعمودين تبعات الصدفة التانيات، وبعمل فوق كل عمود عمود. هلا هون شو؟ غرزة في، اول عمود تبع غرزة الفي والسلسلتين بحط بقلبهم عمودين، وعمود التاني لغرزة الفي رح احط فيه عمود، وهكذا. يعني العمود فوقه عمود والسلسلة فوقها عمود. تمام.
يعني كلهم رح احط فيهم اعمدة، لا بزود ولا بنقص، نفس العدد يعني رح يطلع، لا بزود ولا بنقص، العمود فوقه عمود والسنسلة فوقه عمود، هيك لأصل لنهاية هذا الدرب. رح كمله وارجع لكم لنشوف شو رح نعمل. تمام، فوق العمود عمود وفوق السنسلة عمود. هلا هيك بعد ما خلصت هذا درب العواميد السادة، شايفين شكله؟ هلا رح اعمل درب غرز حشو، يعني فوق كل عمود غرزة حشو، فوق كل عمود غرزة حشو، عشان نبدأ بالقناطر يلي بدي اعملها على الكنار على طرف الفستان. طلعت بسنسلة، بعدين عملت عمود غرزة حشو بنفس المكان، وبنتقل بعمل غرز حشو فوق العواميد، كل عمود بعمل براسه غرزة حشو، هيك لنهاية هذا الدرب، ما بزود ولا بنقص، بعمل غرز حشو غرز حشو. ماشي، بعمل غرز حشو كل عمود، بعمل فوق غرزة حشو. رح كمل هذا الدرب وارجع لكم. هلا هيك بعد ما خلصت درب الغرز الحشو، رح اعمل هلا الاقواس. هلا انا شو رح اطلع باربعة سنسلة، 1 2 3 4، 4 سنسلة وعد. هلا انا هاي هون باول غرزة حشو رح عد 1 2، بالثالثة بدخل وبشكله غرزة حشو. تمام، برد بطلع 1 2 3 4، 4 سلاسل، عد 1 2، بالثالثة بدخل وبشكله بغرزة حشو، برتفع 1 2 3 4، وبعد 1 2، والثالثة بدخل بغرزة حشو، 1 2 3 4، وهكذا لنهاية الدرب. انا هلا هيك عم بعمل اقواس، لانه انا بدي اعمل عليها عواميد ركبون عليها ويصير عندي قناطر. تمام. رح كمل هذا الدرب وارجع لكم. هلا وصلت لنهاية الدرب وضل لي اخر قوس، شايفين؟ هلا انا ما بعمله 4 سلاسل وبشكلهم هون، لا انا بعمل سنسلة، شايفين؟ وبجي لمحل ما بدي اشكله بعمل عمود، هيك انا بكون ختمت هذا الدرب وارتفعت للدرب الثاني بنفس الوقت. تمام. فهلا انا شو راح اعمل؟ راح ادخل بهذا القوس واعمل 1 2 3 4 5، هاي 6، وهي 7 عواميد. تمام، رح اعمل 7 عواميد. وين بدي اشكلهم هالعواميد؟ بالقوس اللي بعده، هيك رد بنتقل للقوس اللي بعده وبعمل 1 2 3 4 5، وهاي 6، وهاي 7، 7 عواميد بنفس القوس. بعدين شو بعمل؟ بنتقل للقوس اللي بعده وبشكلهم بقلبه، شايفين؟ صار عندي هيك قناطر. برد بكرر، بنتقل للقوس اللي بعده وبحط 1 2 3 4 5 6، وهيك 7. تمام.
بشكلهم بالقنطرة اللي بعدهم، القوس اللي بعده، وهكذا هيك بكرر لنهاية هذا الدرب. بكون هيك انتهى عنا فيستو الداير الفستان. خلصت الداير تبع الفستان، شايفين شكله شو حلو. وصار عندي طول للفستان هلا هيك 45 سنتي، يعني وصلت للطول المناسب. اذا قسناه بالميزورة صار لعندي ل45 سنتي تقريبا. تمام، هيك بكون وصلت للطول المناسب للفستان. طب هلا انا رح اعمل داير ال الكم او حفرة الكم فيستو، وداير القبة. تمام، هلا شوفوا هلا بس هون عند الكم انا عندي هون عند الكم فاتحة في فتحة، شايفين هون لما انفصلنا الكمام عن هذا الدرب اللي فصلنا فيه الكمام عن الصدر. تمام، انا ما بدي يعني انا بدي سكره هذا الدرب، لانه انا مش شايفة انه الحفرة مناسبة تماما، يعني ما في داعي انه تكبر اكتر من هيك. وغير هيك انه انا حابة ما اوصل يعني انا اذا تركته هيك مفتوح رح اوصل الرمادي مع الرمادي، هذا الشي مو حلو. لازم يكون في فاصل بيناتهم اللي هو هذا الدرب الابيض. تمام، فانا شو رح اعمل؟ رح سكر هذا الدرب. شايفين هون انا هون مسكرته بالشغل، لما انا دخلت اللون الرمادي هون سكرته. رح اعمل بنفس الطريقة هون. شايفين هون هلا هون في عندي انا هون الزاوية يلي كانت، رح ادخل بالسلسلة تبع الزاوية، وهون السلسلة تبع الزاوية شايفين، وبسحب الخيط الرمادي منها، بسحب الخيط الرمادي بالسنارة من الزاويتين، وبربطه. تمام، هيك بكون انا سكرت هذا الدرب، وعملت فاصل بين الرمادي والرمادي بيعطي جمالية اكتر، وبكون خففت من دوران الكم، دوران حفرة الكم. تمام، هلا انا بعمل شو بعمل سنسلة، وبعمل بنفس المكان غرزة حشو، وبكمل غرز حشو، يعني فوق كل عمود رح اعمل غرزة حشو هيك داير من دار الكم، من دون لا زيادة ولا نقصان. تمام، رح كمل كله حشو وارجع لكم. 1 2 3 سلسلة بعمل، وبعدين برجع بنفس المكان بشكلها بمنزلقة. تمام، برجع بعد منها بعمل 1 2 غرزة حشو، 3 غرزة حشو، وبعمل بالثالثة 3 سلاسل، بدخل بقلبها بعمل غرزة البيكو. تمام، بعدين بنتقل للي بعدها 1 2 3. شايفين هاي الرابعة بعمل فيها 3 سلاسل، وبدخل بشكلهم بمنزلقة، برجع بعمل 1 2 3 4 غرز حشو، وبالرابعة هاي اللي عملتها انا هلا بعمل 3 سلاسل شكلهم بمنزلقة، بعدين برجع بعمل 1 2 3. هاي الرابعة
بعمل فيها 3 سلسلة بشكلهم بمنزلقة، وهكذا لنهاية الدرب. رح كمل هذا الدرب، بكون ساويت الطرفين، وبرجع لكم لنشوف شو رح نعمل بالقبة. وهلا هيك بعد ما خلصت الكم الثاني، هلا رح ابدأ بالقبة. تمام، فانا ربطت الخيط، وهلا رح امشي مثل ما عملت بالكمام رح اعمل بالقبة. رح امشي غرز حشو. تمام، رح ابدأ امشي بغرز الحشو. هون فوق العمود بعمل غرزة حشو، وبين العمودين بعمل غرزة حشو. فوق العمود بعمل غرزة حشو، وبين العمودين بعمل غرزة حشو، مشان ما توسع عندي الفتحة. بعمل غرزة حشو، وبين العمودين بعمل غرزة حشو. هلا هون انا وصلت لعند الزاوية، رح بهاي الزاوية رح اعمل هاي 1، هاي 2، وهاي 3 بنفس المكان. ليش؟ مشان تلف معي الزاوية. تمام، هلا بكمل هون فوق كل عمود عمود لأصل للزاوية، لنشوف شو رح نعمل بالزاوية. تمام، رح كمل لأصل للزاوية وبرجع لكم. لأصل لأول زاوية. هلا هيك انا وصلت للزاوية. طبعا هاي هون الزاوية، هاي قبلها انا لسه ما اشتغلتها. هلا انا بدي اشتغلهم مع بعض، يعني بدي اسحب يلي قبل الزاوية واللي بالزاوية واللي بعد الزاوية مع بعض. تمام، راح اخد اللي قبل الزاوية واتركها على السنارة، والزاوية كمان اتركها على السنارة. يلي بعد الزاوية صار عندي 4 خيطان على السنارة، بسحبهم سحبة واحدة. تمام، شايفين؟ وبكمل غرز حشو هيك لأصل لوين؟ للزاوية التانية. كل عمود فوق غرزة حشو، كل عمود فوق غرزة حشو، هيك لأصل للزاوية التانية. ونفس الشي بعمل، بسحبهم هيك اللي قبل الزاوية والزاوية واللي بعد الزاوية، بسحبهم سحبة واحدة بصيروا غرزة واحدة. تمام، رح كمل هذا الدرب هيك، وبكل زاوية مثل ما اتفقنا بسحب اللي قبلها واللي بعدها، بسحبهم كلهم مع بعض 1 2 3، بسحبهم سحبة واحدة بكل زاوية لأصل لهي الزاوية تبع الفتحة. هاي الزاوية بضيف فيها 3 غرز بدل الغرزة الواحدة. ليش؟ مشان يلف معنا الكنار وما يكوع معنا. تمام، هيك يلف بكل رياحة. تمام، راح كمل هذا الدرب وارجع لكم. هلا انا خلصت اول درب حشو داير القبة، شايفينه؟ هلا رجعت انا هيك عملت غرزة بيكو، ورجعت مثل ما عملت بالكمام رح اعمل هون بالقبة. تمام، 1 2، هاي الثالثة. انا كنت عم بعمل بالكم كل 3، الرابعة بحط فيها، انا هون رح اعمل الثالثة حط فيها غرزة البيكو. 2 3، يعني قربتهم لبعض اكتر. هاي 1، هاي 2، هاي الثالثة، ورح احط فيها غرزة البيكو. تمام، هلا هون شوفوا، انا هون بدي ركب زر. تمام، بدي ركب هون زر، بدي ركب زر انا هون، فانا بدي اعمل له عروة. وانا هاي العروة انا بدي اعملها من النوع يلي يعني خارجية، مو من قلب الشغل. فراح اعمل هلا انا 1 2 3 4 5، 5 سلاسل، ورد ارجع للقطبة اللي بعدها واشكلهم بمنزلقة. قطبة الحشو اللي بعدها
انا هون على راس قبل ما اصل للحافة للزاوية عملت هاي العروة. طبعا حابة انتي تكتري هيك العراوي بتعمليها بنفس الطريقة هاي، منشان انا هيك اعمل فيها الزر. شايفين هيك خارجية هاي بس لتلقط الزر. تمام. هلأ بكمل شغلي عادي. هلأ بعمل غرزة بيكو 1 2 3. هاي 1 هاي 2 هاي الثالثة اللي هلأ انا بدي اعمل فيها غرزة بيكو 1 2 3. تمام. شكلها بمنزلقة وبرجع 1 2. هاي الثالثة اللي بدي اعمل فيها غرزة بيكو، وهكذا هيك لنهاية هذا الدرب. بس اختلف علينا انه حطينا العروة، الزر عندك اكبر بتكبري العروة اكتر. تمام. بس هيك منشان حط العروة على الفتحة. تمام هيك شايفين شكله. هلا رح كمل هذا الدب وارجيكم شكله النهائي كيف رح يكون الفستان بهدول. هو ما خلص نهائي لانه لسه بدي اعمل له وردات واحطهم على الصدر وكمان زنار من السلاسل على الخصر. لكن بأرجيكم شكله النهائي بعد ما اخلص من القبة. هيك شكل الفستان بعد ما خلصنا القبة، داير القبة وداير الكمام والفيستو. طبعا هلا ضل له بس السناسة يلي على الخصر والوردات يلي على الصدر. راح كمله وارجيكم اياه بالشكل النهائي ان شاء الله. وهيك بعد ما خلص الفستان شوفوا شكله شو حلو، وركبت له الوردات واللولو عليهم، وركبت له الزر من ورا. شايفين شكله شو حلو. طبعا ركبت له رباطات مشان اذا طلع عريض. بتعرفوا بهالسن الاطفال بتختلف من طفل لطفل، فاذا طلع عريض بينشد وما احلاه وبيضل محل السنة اللي بعدها وغير شكل. تمام. وهي الجاكيت معه شايفين شو حلو. بس بدي احكي نقطة، بدي اوضح نقطة على الصدر المربع والصدر المستطيل. انا بتعرفوا من بداية الفيديو انا عملت الاثنين تقريبا نفس عدد السلاسل ونفس الخيط تقريبا نفس السماكة بين هذا الخيط بين الفستان وبين الجاكيت. تمام. نفس عدد السلاسل البداية تبع الصدر بدأناهم سوا. لكن شوفوا شكل الصدر المربع. يعني هون أنا قسمت عدد السلاسل على 4 تماما، يعني الصدر مثل الظهر مثل الكم. تمام. عرفتوا شو الفرق بين الصدر المربع والصدر المستطيل؟ الصدر المستطيل ما بيعطينا هالارتفاع هاد هون. يعني لما بدك يا صدر مربع تماما ويجيك الكم تماما هيك مستقيم، فأنت بتقسمي على 4 سلسلة البداية. شايفين بيعطيكي هذا الشكل. انا بحب استخدم هذا للفساتين يلي ما لها كم، فبحب استخدم هذا اللي بقسم سلسلة البداية على 4، بستخدم الصدر المربع تماما وقت يكون انا ما بدي كم، ما بدي كمل بكم، لانه بتجي اذا انا بدي اشتغله هيك وكمل بكم وهو بيكون اصلا عريض يعني عرضه زيادة، فانتي بدك تهكلي هم كيف بدك تنقصي لحتى تصلي للعرض المناسب لإلك. تمام. اما هذا الصدر فانا بحب استخدمه للجواكيت للفساتين يلي إلها كم. يعني حبيت اوضح الفكرة وين استعمل كل واحد. يعني شايفين وبيعطي قبة، يعني قبة شبه دائرية، يعني ما بيعطيك اياها هيك مربعة وكبيرة. تمام. عرفتوا الفرق بين الصدر المستطيل والصدر المربع؟ انت شو بتحبي، شو لازمك للقطعة بتستخدمي. تمام. شايفين قبة انا بحب قبة الصدر المستطيل. ليش؟ لانه بتعطيك اياها صغيرة ناعمة، يعني على
على القبة، وبتعطيك اياها شبه دائري، يعني ما يعني لا بتبين لا انه هي ابدا هيك الها زوايا، لا بتعطيك اياها شبه دائرية، يعني بيضاوية حلوة. فلذلك انت شوفي شو بيناسبك، شو بتحبي تستخدمي. انا حبيت اوضح الفكرة قدر المستطيل، وان شاء الله يكون الفيديو كان مفيد لكم. دمتم على خير، والى اللقاء فيديو جديد. طبعا اذا اول مرة بتشوفوني لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد، والى اللقاء.